وسي حميد وقتلونا الشرف طيب صالح، داروا جدودنا. واك واك ابني عمير، واك واك هذا الظلم، واك واك الدول الاراضي زادوا تشجر، واك واك ابني عمير، واك واك الظلم، واك واك المسؤولين، واك واك صاحب الجلاله، واك واك الجاليه. وشوفوا بلادكم، هاد الشجر هو تيمون، هاد الشجر في عمره 90 عام، 100 عام، كبرنا مع هاد الشجر، حنا كبرنا مع هاد الشجر، حنا كبرنا مع هاد الشجر، هاد الشجرة ها هي، حنا كبرنا معاها. علاش يقتلوها؟ هذه جريمة حق الطبيعه، هذه جريمة حقنا. كاش كامل فيا. تبي الشجرة ماتت دابا، وهذه راه خاصها باش تموت بهذاك الدوار خاصها 3 شهور ولا 4 شهور. هذا الشيء مفتعل، ما يمكنش عندنا واجهه اللي هنايا وحدها اللي ميتو. وتعالى تشوف، تعال تشوف الطبيعة، تعال تشوف الشجر كيفاش كان، تعال دابا تشوف الشجر اللي هنا من هنا هادشي بان. تعال تشوف الطبيعة، تعال تشوف الطبيعة والشجر من الايه كيفاش. علاش بالضبط حنا كنتسائلوا علاش بالضبط يموت غير هذا الشجر هذا؟ السمك ديال هاد الشجرة، شوف السمك ديال هاد الشجرة يا عالم. عيب وعار اننا نلقاو الفقيه بن صالح بهذه الطريقة. هذه تتعبر لنا عن الشموخ، شجرة تصارع الموت يا عالم، شجرة تصارع الموت. شوف النصف ديالها مازال خضر والنصف الاخر اخواني وكانها تحتضر وتودعنا. ها شجرة شجرة عندها مئات السنين، ها شجرة تتموت ابني عمير وكتقول لكم، ها شجرة كتقول لكم ابني عمير انا غطيتكم، انا جبت لكم الاكسجين، انا ضررت ولاد ولادكم واليوم كتقتلوني. هاد الشجرة كتناديكم وكتقول لكم ابني عمير، هاد الشجرة هادي قالت لك انا كبرت معاكم وتربيت معاكم واللي نبتني جدودكم، واش تدافعوا عليا ولا لا؟